Bien sûr حنا c'est l'objectif هذا باين. حنا عندنا الشان هذا لازم في بلادنا ما لازمش نفوتوا الفرصة هذه. حنا راح نجيريو match par match، ما parce que البطولة هذه ما تقدرش تقول لك احنا نديوها ولا ما احنا مش نديوها. احنا نديروا ال possible تاعنا ان شاء الله باه نجيريو match par match، وان شاء الله وعلاه لا ما نتوجوش بالبطولة.